هذه سيارة تمشي على كهرباء، جابها واحد من ربع الكويت. الله يستر، بنزيننا بيطيح بجبنا الظاهر. شوف شوف شوف، سيارة صجية صجية، يعني مو غشمرة. انا حدي مصدوم، يعني يشحنها بالبيت وش اسمه. كم الماكينة؟ طيب وين الماكينة؟ ماكو ماكينة. مو من ورا الماكينة؟ مو من ورا؟ تعال ورا. هذه الدبة، يمكن الماكينة ورا. حتى ورا ماكو ماكينة. بس هذه. يلا كا بجربها. يا سلام يا سلام، شلون اشغلها ابو مبارك؟ علمنا. قول لها go Tesla. Go Tesla، go Tesla. ما تعرف لي انا، طلع قاعد يصيدني. مو كذي تشتغل. زين، هذه شنو الحين؟ ليش شاشة هالكبر؟ شيلك شوي. يفسق، ماكو بنزين، سوي شاشة عوده على كيف. Difference، ما عندك shaft ولا ال gear حتى ورا. طبعا. خل ارفع السيارة. طبعا يا جماعة، والله ماكو صوت كلش كلش. مبارك، شلون تشحنها؟ بال plug. بال plug بالبيت، تصفطها بالبيت، تحطها بال plug مع التليفون ها. طلع الكيبل وركبه. يا سلام. طبعا هذا صاحبها ناصر الصباح. اخاف عمانك يزعلون، يقول قاعد تجيب سيارات تضيع علينا النفط. رحنا. ها هي ما لها وكالة بالكويت. ومبارك، اذا اختربت شو تسوي فيها؟ فيها service؟ ما فيها service؟ Service على ال brake وعلى ال tire. من وين؟ اي مكان. طبعا لان ما فيها بنزين فيطلع لك كذي الشحن نفس الايفون، يقول لك باقي ربع. 143 كيلو. وتخلص البطارية. برتقالي. ايه. قاعد تستهلك طاقه، من يصير اخضر قاعد تشحن، يعني انت ممكن تشحن وانت تمشي.